السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ طبعا اليوم اسف على التأخير. اليوم جايب لكم لعبة من شركة DR، انا احط لكم رابطها اسفل الفيديو. لعبة كلش حلوة وللتسلية فقط. من تفوت على اللعبة تلقى واجهتها هيك، ولازم تسجل حساب. تفوت على هاي الفوق الزرقاء. هي لعبة قانونها انه اللون على اللون، لكن هي قانونها يعني حلو وحزورة كلش حلوة يعني، بس شوية تدوخ، بس الذكي يعرفها. انا ما اقصد يعني، بس اقول يعني لعبة مسلية جدا. يعني شوفوا هسه مثل هاي، تدوسون على هاي وتواصلون اللعب بيها، ولعبة كلش حلوة وانصحكم بتحميلها. راح اخلي لكم رابطها اسفل الفيديو، وان شاء الله تستمتعون بيها. لا تنسون ال like وال subscribe. اخوكم حسين الساعدي من قناة دير حسين، واشكركم على المشاهدة. في الله.